بس من غير صوت كده وبيدوقوا كده. التورته دي هتتقسم كده علينا احنا الخمسه، كل واحد ياخد الحته بتاعته. امين. حلو قوي. اهم حاجه كل واحد له حته. انا بقى حتتي يا ماما خلالي في الثلاجه زي ما هي عشان اروح اقعد مع اصحابي على القهوه، ارجع الاقيها. تمام يلا انا همشي. ماشي. ولما ترجع تلاقي الحته بتاعتك في الثلاجه. يلا ناكل احنا بقى. ايه ده؟ في ايه؟ هو انا جعانه كده ليه؟ الواحدة بتقوم بالليل تجوع ولا ايه؟ اما اقوم اشرب اي حاجه اكلها كده. ايه بقى اللي اتاكل في الثلاجه دي؟ ايه ده؟ لا لا مش هينفع. لا بتاعت الواد باسم. ايوه كل واحد كان ليه ايه حتتين وخلاص كمل. بس هو لسه ما جاش لحد دلوقتي، يعني هيجي متأخر ويخش ينام. ايه ده؟ البيت كله نايم ولا ايه؟ مصلحة. حتة التورتة بتاعتي. التورته فين؟ اكيد ما كرهاش كلها يعني. انت ما كرهش؟ ما شفتيش التورته بتاعتي؟ دي ايه؟ ايه؟ ما اعرفش ما اعرفش. دي بتاعتي صح؟ الصراحه جوت اعمل ايه؟ الله يخرب بيت كرشك يا ابو كرش. اعمل فيك ايه؟ انت اي حاجه تاكلها يا بنت بتاعتك او مش بتاعتك؟ انا عاوزاك هادي كده قبل ما تعمل اي حاجه. ثانيه واحده بس، ثانيه واحده. ايه ده؟ اعمل بيه ايه؟ الباقي. يا برودك انا عارف انا هعمل ايه معاكي بالظبط. تعالي لي بقى.